عارفة اللحظة اللي بتكوني تايهة فيها ومش فاهمة نفسك؟ النهاردة هنتكلم عنك وعن السلام اللي جواكي وممكن تكوني نسيتيه. في وقت كده بتحسي إنك محتاجة توقفي الدنيا شوية وتتنفسي. يمكن الكلام اللي جاي يطبطب على قلبك شوية. تعالي نتخيل مع بعض حاجة. انتي ماشية في ممر طويل، حواليكي مرايات من كل حتة، كل مراية بتعكس جزء منك، وشك، ماضيكي، نجاحاتك، وحتى الحاجات اللي دايما كنتي بتتهربي تبصيلها. وقفتي شوية؟ طب حسيتي بإيه؟ اسألي نفسك، هل أنا بحب الشخص اللي أنا شايفاه؟ هل أستحق أحب نفسي؟ هل أقدر أكون لنفسي وطن وأمان؟ اللقاء مع النفس. غمضي عينيكي شوية وخليكي صريحة مع نفسك. يمكن تكوني عايشة سنين ومش عارفة أعماقك، تعرفي اسمك وسنك وشوية صفات حلوة أو عيوب، بس فعلا تعرفي اللي جواكي بجد. ابدأي بسؤال بسيط: إيه اللي مضايقني دلوقتي وليه؟ حتى لو الإجابات ملخبطة، كل كلمة فيها مفتاح. يمكن تكتشفي إنك عايشة عشان ترضي الناس، أو بتخافي تكوني نفسك عشان محدش يرفضك. القبول والمسامحة. تخيلي طفل صغير وقع واتعور، هتصرخي عليه ولا هتمسحي دموعه وتطمني عليه؟ الطفل ده جواكي، النسخة الضعيفة اللي محتاجة حبك ودعمك. حب النفس مش معناه إنك توقفي تتطوري، لكن معناه إنك تدي لنفسك أمان. قولي لنفسك: أنا غلطت بس لسه موجودة ولسه بحب نفسي. جربي دلوقتي حطي إيدك على قلبك وقولي: أنا أستحق الراحة، أستحق فرص جديدة، أستحق أحب نفسي. الحدود. مرات بتحسي إن حد تعدى عليكي بالكلام، أو بيطلب منك حاجات وانتي مش قادرة أو مش راضية. اتعلمي تقولي لأ من غير خوف. مش لازم ترضي الكل عشان يحبك حد. كل ما تحترمي نفسك أكتر، قراراتك هتبقى أوضح وحياتك هتبقى أهدى بكتير. رعاية النفس. رعاية النفس مش دايما معناها رحلة غالية أو خروجة فخمة. ساعات كل اللي محتاجاه إنك تقفلي الموبايل شوية، تشربي كوباية شاي دافية، تمشي 10 دقايق، أو حتى تكتبي لنفسك جملة حلوة. جسمك مش مجرد آلة، ده بيت روحك. خدي بالك منه واديله وقتك كل يوم، حتى لو حاجة بسيطة. لو أهملتي نفسك النهاردة، بكرة هتدوري على الاهتمام في حتة غلط ومش هتلاقيه. الاحتفال بالخطوات الصغيرة. مش لازم تستني إنجاز كبير عشان تحتفل. النهاردة قمتي من السرير رغم التعب، مبروك. عملتي خطوة صغيرة صح، برضو مبروك. الحب الحقيقي لنفسك بيبدأ لما تفتخري بخطواتك الصغيرة قبل ما توصلي للحلم الكبير. غمضي عينيكي، خدي نفس عميق، وقولي لنفسك: أنا كفاية، أنا محبوبة، أنا أستحق السلام. أعمق إحساس بالراحة مش بيجي لما الدنيا تتغير، بيجي لما تبصي لنفسك لأول مرة بعين رضا، من غير ما تستني كلمة حلوة من حد. رحلة حب الذات مش بتخلص في ساعة، دي رحلة بتكمليها كل يوم بخطوة. قربي فيها من نفسك أكتر وتسامحيها أكتر. خلي قلبك دايما قريب منك، لطيف وصادق ومتقبل.